عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي لاباس؟ هانيين؟ اش تعاودوا؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرين مع القرايه؟ كي دايرين مع شي عمل؟ تنتمنى انني نكون عند الحسن الظن ديالكم. واليوم ان شاء الله الوصفه ديالنا عباره على بغرير، ولكن بواحد المكون محال واش تظنوا انني غادي نديرو. هو الماس، غادي نخلطها بوا الماس يجي خفيف على المعده وظريف على المصران. وان شاء الله تنتمنى هذه الوصفه انها تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. وبسم الله نبداو على بركه الله. المقادير: عندنا 500 غرام ديال الدقيق الفينو، ها هو، وشويه الخميره مليحه، وخماره حمراء، وبالطبع الزا عفوا والماس. شتوه يدرو ان شاء الله غادي نقادو به بغرير تيجي اروع ما يكون، وما تيضرش في المعده وما تيضرش في المصران. نتمنى ان هذه الوصفه تعجبكم وتنالوا الرضا ديالكم. وبسم الله ندوزو دابا طريقه التحضير. دابا نديرو مليحه، كنكثروهاش، انا ما كنكثرش الملحه. ونديرو الخميره شويه تاع الخميره ماشي بزاف، والماس. واسمحوا لي انا غادي نخلط بيديا باش ما نوجدو دغيا الماكينه باش غنخدمو. يلا بسم الله على بركه الله. تضرج في المعده اولا، والماس حتى تيجي زوين هكا. دابا دغيا نديروه باش ما يتعجل لينا، دغيا نديروه وباقي غادي نزيدو درك نيت الماس، باقي غادي نزيدوه. تيقول كتجي زوين. نطحنو دروك، نغسل يديا بعدا. ما غنهضر حتى تكمل الماكينه. ولا شتا باقي قاصحه نعاود نزيد عليها والماس، خاصها واحد شويه بحال هذا الشكل هكا. دابا نديرو الخماره، نخليو واحد شويه، ما كنديروهاش كلها، ونطحنو غير واحد شويه. صافي يجي على هذا الشكل هذا. ما ثقيل ما خفيف، واحد شويه ندوزو عندكم باش بلا ما تسخن لينا المقله. ونرجعوا لكم واحد شويه. رجعنا لكم بلي ما حيدنا ديك الروينه من تما من حدانا. ما كنخليش انا يخمر كاع
هو كنزيد هداك شويه اللي بقى ديال الخماره كنزيدوها على العجينه. وراه حتى المقله ديالنا كتسخن وتنخلطوها بحال هكا ونطيبو. انا ما كنخليهاش قلت لكم يخمر. ها هو الماس بارده ماشي رجع كي جبتها من الثلاجه كما درت مع ماما الكل بغرير داك النهار بالماء بارد حاصري زعما ما كاينش التقريبات اللي كيديروا بالماء بارد وما تنخليهش يخمر دغيا. دابا ندوزو البركه الله على وي هاكاك. دابا راه انا فيها واحد الطبيعه كون خدامه خصني نهضر. مجهده البوطه نقصو واحد شويه صافي. ها هو شتيهم شتو البنات كي غادي يتثقب وصحي قلت لكم وخفيف على المعده وظريف على المصران. ما تخافوا منه والو كلوا اللي قديتو عليه وبالفينو. وانتم خماره وحده اللي كندير فيه ب500 غرام ديال دقيقه الفينو وكيترو تنخلي فيه واحد شويه يبقى لي غير شويه اللي تيبقى. ها ما نوريه لكم قداش تيبقى. شتي قداك تيبقى فيه فيترو ب500 غرام ديال دقيقه الفينو تيبقى فيه قد هكا. هانتو شتو كي تيجي اروع ما يكون. نعاودو ثاني واحده اخرى. ما جاش دايره هادي شتوها ولكن كله مثقب. يمكن حاصري البنات ولا بغرير بوالماس يمكن حاصري محال واش عارفه شي حد. ايوا تنتمنى اني نفيدكم والمعلومات اللي عندي تفيدكم. شتي البنات كي تيجي يجي كله مثقب وخفيف. ها خفيف ما تخافوا منه والو. قولوا قد ما كليتو منه ما يدير لكم حتى شي حاجه. نعاودو معكم واحده اخرى. شتي البنات كي تيجي كله مثقب وخفيف كي قلت لكم وما تخافوا منه والو. وتنتمنى ان هاد الوصفه تعجبكم. تنعاودوا نرجعوا عندكم ان شاء الله بعد الفاصل بعد ملي ما كملنا البغير ديالنا والطعمره تاعي باش تشوفوا اتاي ديال كي تنعمروا ان شاء الله ونرجع لكم بعد قليل. ودروكا نسمحوا لي ثاني رجعنا باش نعمر لكم بالراد تاعي على الطريقه ديالي. ناخذ حبوباتاي المراكشي هذا نخليه واحد شويه يطلق واحد شويه هو الاول.
ما نحركوه ما والو. نديرو بحال هاد الشكل هكا، والاخر نشللوه عادي. واو انايا شغلي بوحدو. كاين اللي كيشللو جوج المرات 3 المرات، لا انا كنشلل شليله وحده. الا شليتي 3 المرات ما جوج الخطرات ما تتبقى فيه معنى. ما نكذبش عليكم، نديرو هاد الاقامه تيقول لها البروش. هاد البراد هذا صغير كندير فيه انايا 3 الطوبات ونخليوه يتشحر لينا مزيان. وهاد الكاس اللي قلت لكم بوحدو نعاودو نزيدوه. ونخليو حتى يتشحر مزيان. عاد نديرو شويه ديال مرد الدوش وشويه الويزه وشويه تاع الشيباي. شويه هادي دابا كافيه، غادي دير لينا تبخوها بشويه الماء. ماشي نطبخوها، نديرو عليها الماء طيب، واللويزه تاعي نديرو عليها الماء طيب باش مرد الدوش هي مغسوله. وصافي هذا هو اتاي ديالنا ان شاء الله. كنتمنى انه يعجبكم. شكل ها هو تشحر باش نديرو عليه كي قلت لكم مرد الدوش واللويزه والشيبه. هاد الوقيته غير ديال هاد العشوب هكا سخان، بقيت البرد تيجي روعه. واللويزه بالطبع كتهد الاعصاب، هذه معروفه. ومرد الدوش حتى هو مزيان. صافي طبخ لنا اتاي ديالنا. نجيبو شي معلقه نديرو اللويزه ديالنا وهذيك الشيبه والبراد تاعنا وجد. ونرجعوا لكم بعد الشكل النهائي ديال البغرير ديالنا. وتنتمنى انني نلقاكم بالصحه والعافيه ان شاء الله. جيت عندكم ان شاء الله. دابا غنقدم لكم الشكل النهائي ديال البغرير ديالنا بوالماس. ها كي تيجي، شتي تيجي خفيف كله هكا، كله مثقب. وتنتمنى انه يعجبكم وينال الرضا ديالكم والاستحسان ديالكم ان شاء الله. وكاس تاع مشحر مراكشي. وتنتمنى انه يعجبكم ان شاء الله. هاد الوصفه هذه حتى هي تعجبكم ان شاء الله. وما تنساونيش باللايك وزر الاشتراك وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. وتنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله بحول الله. وشكرا بزاف على التعليقات الزوينين ديالكم، والله يعاونكم وتبارك الله عليكم.